وعمل لك ايه بقى جوز امك؟ تصدق ان هو خرجني من المدرسه وحرق كل الكتب بتاعتي ومسح لي الهارد ديسك اللي عليه كل التجارب الجنون والزرق. ده غير كده الله يحرقه، مسح لي كل نمر صحابي من على التليفون ولغى الاكونت بتاعي من على الفيسبوك وكسر اللابتوب بتاعي وشغلني معاه في اذيه البني ادمين. يا نهارك اسود، لو انت كنت بتأذي بني ادمين يا واد. بس مش البني ادمين الطيبين اللي زيكم. انا كده ما بعرفش اذي اساسا. انا عبيط والله اصلا. وانت بقى ايه اللي عرفك الطيبين مش من الطيبين يا روح امك؟ وانا كنت بشوف البني ادم من دول قبل ما اذيه، ولما كان يصعب عليا ما كنتش برضه اذيه. وبعد كده بقى كان كل الاذى بيجي فوق دماغي من جوز امي. انت خايب حتى في الاذيه؟ لو سمحت ما تقولوش خايب، انا بس تيجي فرصتي وهولعكم كلكم. ايه فرصتك جت لغايه عندك، يا توريني بقى كراماتك لحرحلك لجوز امك، فاهم ولا لا؟ باين عليها هتطلع زي جوز امي، الله يحرقها هي وهو في الماء. اهلا وسهلا. اهلا بيكي، انا مي. انتي اسمك ايه؟ انا شهد. ايه ده، انتي بنت طنط رعد؟ انت تعرفي ماما؟ لا، هو الحقيقه انا ما تعرفتش عليها لسه، بس في واحده حبيبتها قوي هي اللي بعتاني ليها، اسمها طنط زيزي. انتي تعرفيها يا شهد؟ لا الحقيقه ما اعرفهاش، بس سمعت اسمها كتير من ماما. هو ده اخوك يا مي؟ لا، ده حسام خطيبي. كان عندنا مشكله كده وكنا محتاجين طنط رعد تحلها لنا. هي مش موجوده ولا ايه؟ لا حالا تبقى معاكم. خلاص بقى يا حبيبتي، ان شاء الله نشوفك يوم الاربع، وسلمي لي على زيزي كتير. ميرسي قوي يا طنط، تعبت حضرتك معايا. لا تعب ولا حاجه، ان شاء الله يوم الاربع كل حاجه تبقى كويسه. متشكرين لحضرتك يا طنط. بقول لك ايه، انا مش طايقاك. ليه بس كده يا طنط؟ اللي عندك يا بني ادم، اللي عندك جسم شايل منهم. يعني مفيش حل يا طنط؟ اتكل على الله، امشي شوف ركبك وجع.
تصدقي يا واد، سعد صعب عليا قوي. انا مش فاهمه هتفضلي هبله لحد امتى؟ بلا صعب عليكي بلا كلام فارغ. لا بجد يا شيخ، كلنا كنا بنحاكمه ومحدش فينا واقف في صفه. واقف في صفه؟ يعني كنا هنعمل له ايه؟ احنا محضرينه يا بنتي عشان يساعدنا ولا عشان يوكسنا؟ احنا ناقصين؟ طب تفتكري هيقدر يعمل حاجه في ال3 ايام اللي سمح بيهم البروف؟ ما يقدرش طبعا. ده لا هيقدر يعمل ولا هيقدر يتنيل. خلي بقى البروف يشوف شغله معاه. لا بس بجد صعب عليا قوي. صعب عليكي؟ معلش، انا هقول ايه؟ عبيطه. مساء الخير. سنور، يا ترى طنط موجوده؟ مش وقتك ابدا. بتقولي حاجه؟ لا لا لا، اتفضل. ميرسي. مساء الخير. مش واضح. هو انا اتسرعت لما طلبت من البروف انه يتدخل، بس الواد سعد ده صعبان عليا والبروف ما بيرحمش. طب اعمل ايه؟ اخليه بقى يرجعه لجوز امه يعذب فيه زي ما هو بيعذب فيه وهو يعذب في البني ادمين؟ لا لا لا. طب اعمل ايه بس؟ هو عامل زي فرق عروس كده، زي قلته، لا بيحل ولا بيربط. يلا بلا خنقه. ماما، البنت الخنيقه اللي اسمها بي قاعده بره. بذمتك ده وقته؟ اوف. انا برضو قلت كده. شوف يا اسمك ايه انت اللي انا مش طايقاك. ليه بس يا طنط؟ بالعكس والله، ده انا معتبرك زي خالتي. خالتك؟ والله العظيم يا طنط، هو من يوم ما قابل حضرتك وهو ملهوش سيره الا انتي، وكان مستني ميعادك ده على نار. ايوه النار. نار؟ نار ايه يا طنط؟ لازم يرمي هدومه كلها في النار. هدومه كلها؟ ايوه، كل هدومه يولع فيها ويرميها في النار. نار؟ بس حرام عليكي، ده لسه شاري حاجات جديده. يا واد انت، انا جسمي شايل منك، انا عايزاك تسمع الكلام وخلاص. طب خلاص والله يا طنط نسمع الكلام. تسمع الكلام يا حلو، تقلع هدومك وتولع فيها بنار وتقف سلبوته. اول ما تبقى سلبوته تكلمني، خد النمره من طنطك زيزي. يعني اكلم حضرتك وانا سلبوته؟ ايوه يا اخويا وانت سلبوته. طب خلاص هكلم حضرتك. خلاص اتفضل، يلا مع السلامه، يلا اتجه. النار بتعفرة. هتعمل ايه بقى يا واد ولؤي في المصيبة اللي حطيت نفسك فيها دي؟ على رأي المثل، تلم المتعوس على خيب الرجا. هتعمل ايه بقى يا معلم في المصيبة دي؟